السلام عليكم متابعيني، حياكم الله في قناتنا الجديدة. لا تنسونا باللايك والاشتراك حتى نستمر وياكم المزيد ان شاء الله. طبعا عندنا هاي النثية الاسبانية ان شاء الله راح تبيض، حتى توني شفتها جاي تسوي بالعش مالتها. شوف راحت. اللهم صل على محمد وآل محمد. وهذا براهما مالتنا عمي، هذا فقير بس هاي عندنا وكحة، هاي كلش وكحة سميه وكوحة. وهذا شنو فقير لو فقوري. وعندنا هذا كان وكيح كلش حتى يقتل البراهما. هسه انقلب السحر على الساحر. شوف متابعيني، اللهم صل على محمد وآل محمد. هي تبيض. بس كون يطلع البيض مخصب وشاده ان شاء الله بخ محمد وآل محمد. لان ذني اشتريت نقاليات وتعبت عليهن كلش هواي، وان شاء الله يبيضن. هذا ديش مالتها قار عليها عباله راح ناكلها. ذاك يوم وين هاي النتيجة طافرة، يعني رايح على الجيران، رايح مسافة بعيدة، وانا توني جاي من الدوام وشفتها، يعني شفتها صعدت فوق ما لقيتها، صار بيه قلت راحت البزونة كلتها، وانا قلت بزونة اكلتها صار بيه انه قلت خلنا نروح شنو شبيشن، قلت خلنا نروح ندور عليها عسى ولا عل. والله دورت عليها لقيتها فوق الجيران تاكل ما ادري بيمن، زي ما ماكل السم. والله قضيتها وقبض هلستهن بالمغراض، قصيت جناحتهن اربعتهن عقوبة لهن. وهذا الشعير خلص طبعا، شو خلصنا. هاي الطريقة اذا تردونها موجودة باليوتيوب، واذا تردون انا اسويها لكم عادي، المستنبت يسمونه. طبعا خلص ما خلص المركز، خلص هسه ان شاء الله راح اشتري. من اروح السوق اشتري لي دنيا كاملة. شبيهن. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله يرزق جميع المتابعين بالبراهما بالاسباني اي حلال يتمنون ان شاء الله. من نريد نبق او نبق شو يسمونه انتم؟ سلامكم العافية. شوفوا لها، شوفوا لهاي، شوفوا هذين الاثنين كلش حلوات. احنا حاليا بالبصرة يمنا يبيعونه كيلو ب15 وب10. احنا منطقتنا يبيعونه اذا كتر روحه ب5، بس احنا شنو هذا ما نبيع من عندنا، نعطي الخوامنا اهلنا، يعني قليلات ما يسون. بس هاي عندنا، وهاي ما حاملة قليل، وهاي هم هيجي. شوف هاش متابعين، شوفوها. لا تنسونا باللايك والاشتراك والتعليقات الحلوة مثلكم والاشتراك، وإن شاء الله نرجع وياكم في فيديو ثاني. اللهم صل على محمد وآل محمد. إن شاء الله راح أصور لكم باقي الأجزاء من الفيديو، راح أصور لكم الحلال مالت أخوي. ولا تنسونا باللايك والاشتراك حتى نستمر لكم المزيد إن شاء الله. وهاي الكتكوتات مالتنا البراهما، طبعا ذن جبتهن من أخوي، البقيات بقن عنده. وهاي الماي حطيتها ثوم حتى يخاف بهن دود أو شي، فبعد كله يموت. وهسه حتى كل زين تو طلعتهن، هسه رجعتهن هنا شوي بالشمس حتى بعد شوي بالليل دخلهن. البراهما يده شوي مدارات، لازم يدارونهن. بس يطقن برد يموتن. فهسه ان شاء الله بعد خلص البرد، ولو حرامات بعد خلص. نريد الشتاء. بالصيف واحنا بالبصرة يبسنا تيبس تموز. متابعين وكالعادة متابعيني هذا الديش قدامكم. طبعا هذا الديش مال مصلحة، يعني من يكبر نسوي لكم تشريب مثل ما قلتوا بالتعليقات. وهذا الديش مالتنا والله اذا يكضك مو تشريب يسويك، ينقعك وياكلك مثل الخبز. ينحاز له وحده بس خليه يمه قبل يكتله نقر نقرتين يقول له سامحني بعد. وهاي اليوم مالتنا صاعدة فوق، عاجبها الوضع فوق تبقى، ومبيضة بيضة جديدة. متابعيني يسألكم سؤال والله ليش البيضات الجنين مالتها جاي يموت، يعني اسبوع هيجي او 10 ايام ومات الجنين. اعتقدين بيضات برا بالبرد؟ اسم الله ام الحسن وعلي اسم الله. هاي بيضات تشوفوهن قدامكم. طبعا هذا الديش كلش حلو، هذا اشتريته ب10 صار له تقريبا 4 اشهر هيك. وهاي الدجاجة هدية لان انا حلالي كله مات، راشين دوا ما ادري شنو، قطيع كامل كله مات وراح فدوه، الله يعوض ان شاء الله. وهذا بالتشريب متى يكبر، مدام قلنا تشريب بعد ما يكبر. ما شاء الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا ذني الاكل مالهن كله يعني اكل البيت، ما ياكلن مركز اعلاف، بس البراهم الفوق والاسبان ياكلن مركز، حتى خبز ما ياكلن، تمن بالقوة، ياكلن خضرة بصل ومركز. ان شاء الله هسه راح نصورهن لكم. وهذا الجريدي يطلع منه ويرجع، سديتها بس حفرة مرة جديدة. اقول لكم تدون شعرية، شامبو، حلويات، تفضلوا. سمعوا سمعوا، اجي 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 الهيبة، تعالوا لك تعال. طبعا شبعانات هذا المركز تو ذبيتهن ما اكلن. شوف ما شاء الله البراهمة، اللهم صل على محمد وآل محمد. وذن الحلوات ما صورت لكم، الكوكتيلات مخليهم بالبيت. طبعا هاي اول شي بالمقدمة، هاي النثي والفحل ورا. طبعا الفحل شو تعرفونه يغرد 24 ساعة، والنثية ما تغرد. خلينا نشوف والله وياكم بيضات ما بيضات. اذا مبيضات الحمد لله والشكر، ما مبيضات ننتظر الانتاج مالتها ان شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. رجعنا وياكم من جديد ذني حلوات مالاتنا. هلا بالحلو هلا. وعندنا هذا وكوحي، هذا صدق اسمه وكوحي، من الطلايب، هذا ابو الطلايب. هذا اذا طلعناه ماكو ما يخلي جاهل ما يركض وراه، الله شاهد. عندنا هاي نحلانه اذا جا تشوفونها حتى ما لها خلق. بس لا مريضة واخوي ما يدري بيها، حتى ما تحرك، كل مرة تتحرك وتمشي. ابو الطلايب. ما بين حيل هاي العضة. متابعين لا تنسونا باللايك والاشتراك، وان شاء الله نسوي لكم المزيد ان شاء الله في 3 ايام ولا كل يومين ننزل لكم فيديو. طبعا هاي الكرة مالت المنتخب العراقي سابقا كان يلعب بيها، شوفوها من ما تعبانة مالت المنتخب العراقي. كتبونا منو بيكم يلعب طوبة وقوي. يعني قدامكم هسه راح اصور لكم الفقاسة والافراخ، وهاي الافراخ مالتنا. طبعا هذا ما يشوفون، الله يعوض ان شاء الله. شوف هذا عنده كساح، رجليه شلون فاتح ما يقدر يمشي. هسه الابراهيم اصلا بس 2. يلا الله يرحمهن والله يعوض، حرامات والله. وهاي الفقاسة مالتنا الحلوة، متابعين هاي الدرجات مضبوطة. نفتحها وارجع لكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اشوفه قدامكم. كتبوا لنا بالتعليقات منو عنده فقاسة او ما يعرف يسوي فقاسة حتى احنا نعلمه ان شاء الله. وهاي هنا يطيح الماي بهذا الصحن مالت الرطوبة، لأنه ينقع كرتون وتخرب. شوف هاي المبخرة مخليها خارجية. هاي من هنا شوف المتابعين من هنا صاعدة نازلة، وهاي شوف هذا لا تشوفون الرطوبة مالتها. حاطين هناك هيتر جوا نمو الحرارة تنضبط. وهاي من هنا الهوائية. متابعين هاي. وهاي الأفراخ مالتنا مثل ما تشوفون قدامكم. عندنا هذا ميت هسه اطلعه، والله يعوضني ويعوض اخوي ويعوض كل الناس ان شاء الله بحلالهم. إلى هنا راح ننهي الفيديو، أشكركم على المشاهدة.